فإذا زل لسان امرئ في ملمة فاعلم أن النوايا نوايا القلب لا بالألسن. الزميلة الإعلامية المراسلة المحترمة تقول عامل النظافة فاول بالصورة. عامل النظافة مو الفاول، اللي يذبون الزبالة هم الفاول. يعني بعبارة أخرى زميلتنا الإعلامية، عامل النظافة هو اللي يعدل الفاولات اللي نسويها احنا. عامل النظافة فاول؟ لا والله مو فاول. ليش قالت عليه إحداهم عامل النظافة فاول؟ مو فاول. عامل النظافة فاول يخرب الصورة؟ بالعكس، مو يخرب، انظف انسان هو. كل شخص ضعيف في المجتمع يسوونه فاول. توصف عامل النظافة. اللي لا. مساعدنا اكثر شخص مساعدنا ومساهم بنظافه البلد هو عامل النظافة. حسب ما احد العاملين بالنظافة قال احنا يوميتنا 6000. تقريبا تطلع عنا سمعه 6000، هذا وهذا يعني راتب كلش ضئيل. طالبه باعتذار. اي. بس. يعني هي خوش بنيه وسمعتها حلوة بال social media. صح. فخلت تقدم اعتذارها. اعتذار وبس. صحيح. والله ليش تحكي على العالم؟ لا تحكي على العالم، شوفوا بعينك وسمع باذنك، لا تحكي على العالم. طبعا ما دا اقدر اخذ صوره، عامل النظافة طالع فاول بالصورة، ما اقدر اخذ صوره.